تم استدعاء ديال الطرف الثاني، راه استدعاء وراه الشرطة كيحققوا معاه، وان شاء الله ما غادي يكون كل خير. الحمد لله كاين القانون في البلاد، وانا كنثق في القضاء ديالنا وكنثق في القانون ديالنا. ان شاء الله غياخذ لي حق بنتي. وما نكذبش عليكم، اول مرة كنحس براسي، يعني كنحس براسي تنصفت معايا العائلة ديالي. كنحس كنشوف كيفاش الناس تلاقاوني في الزنقة وكيفاش كيقول لي: "ندى، حنا معاك". البوليس عاوتاني كيفاش خداو بحرقه، يعني صار الموضوع بحرقه. لو ديت ديك البنيه، انا ما غاديش نتنازل وغادي نتابع الموضوع حتى الاخر، وغادي نتبع القضية ديالي، غادي نوقف عليها وقفه ديال الصح. يعني ملي غادي نتقدم انا وياها، كل غادي يحط اللي عنده، والقانون فوق كل شيء. القانون ما با ما باها ما باين حتى شي واحد، القانون فوق كل شيء. اللي داير شي حاجة غيتخلص عليها. وغادي نعاود نشكر الامن ديال مدينة فاس اللي كتسهروا على هذه المدينة هذه. كنبغي نشكر قدام هاد المغاربة كاملين، قدام هاد الناس، كنبغي نقول لك بلي كنبغيك وكنبغيك بصح. عرفتي علاش؟ حيت انت راجل وسيد الرجال، وقف معايا. والله الا كنقول لك من قلبي، زوج صالح وقف معايا في الحلوة والمره، كنلقاك في جنبي. الصراحة ديال الله، الله يخليك ليا يا ربي، عمر داري. امين. هل تحبني يا عزيزي؟ نعم.